can fly. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة، ازيكم عاملين ايه؟ معكم احمد من قناة جولدن شوب. النهاردة جايبين لكم فيديو مميز جدا عن طريقة اصلاح بطارية الساعات السمارت ووتش. ساعات زي الدي زد 09، الواي 1، الاس 1، ال 08، الفي 9. ساعات بتشتغل ببطارية شبيهة للبطارية دي. تمام. طبعا كلنا عارفين ان بطارية الساعة دي لما بتبوظ او بتتنفخ نتيجة مثلا ان احنا ممكن نسيب البطارية مشحونة في الساعة فترة كبيرة، نرجع نلاقي البطارية منفوخة او الاداء بتاعها بقى ضعيف، نتيجة بيشتغل مثلا ساعة او ساعتين، تمام، مش نفس كفاءتها. طبعا البطارية دي لو باظت مش متوفرة في كل الأماكن، وطبعا لو حتى متوفرة ممكن ما تبقاش نفس نوع البطارية، لأن في برضو أنواع تانية. يعني البطارية دي شبيهة للبطارية دي، بس دي ما تشتغلش على الساعة اللي بتشتغل عليها البطارية دي أو العكس. تمام. وطبعا سعر البطارية دي على موقع مثلا زي علي بابا أو حاجة زي كده بتروح من 3 ل5 دولار للقطعة الواحدة، ده لو هنجيب قطعة. تمام. لكن احنا في طريقة سهلة جدا نقدر نصلح بيها الساعة دي، ما كلفتناش حوالي 1 دولار أو 20 جنيه فقط. طبعا والطريقة دي مجربة جدا وناجحة جدا وممتازة، وجربناها على أكتر من بطارية واشتغلت بكفاءة عالية جدا. طبعا طريقة إصلاح البطارية في طريقتين هنوضحها. في طريقة سهلة جدا وطريقة احترافية. الطريقة بتتلخص في ان احنا بنجيب بطارية، دي بطاريات السماعات البلوتوث او اجهزة معينة بتشتغل بالبطاريات دي. البطاريات انواع دي بتبقى منتشرة جدا، يعني منتشرة جدا، هنلاقيها في كل الاماكن وكل محلات بيع اكسسوار داخلي للموبايل. طبعا احنا بنجيب ايه؟ بنجيب بطارية قريبة من بطارية الساعة دي في الملي امبير وفي الفولتج بتاعها. يعني دي بتبقى 360 ملي امبير، بتشتغل ب 3.7 فولت. احنا مثلا هنشوف دي بطاريتين احجامين مختلفين، فدي قريبة منها طبعا في الفولت والملي امبير. الطريقة الاولى وهي طريقة سهلة جدا، ان احنا بنجيب الساعة بتاعتنا، تمام، والطرف طبعا نوضحها لكم كده. طبعا وفيها بيبقى في طرفين، طرف سالب وطرف موجب. الطرف السالب طبعا هنوصله مثلا على ريشة البطارية دي، تمام. طبعا هنستخدم فيها مثلا ايه؟ مكوة، اللي هي مكوة اللحام، وهنوصلها على ريشة البطارية دي. والطرف الموجب اللي هو التاني هنوصلها على ريشة البطارية دي. طبعا وهتبقى السلك شكله كده، وهنحط البطارية كده وهنقفل الغطاء عليه. دي الطريقة الأولى، ودي الطريقة السهلة المختصرة اللي هي بدل ما نرمي الساعة ممكن نشغلها بالطريقة دي عادي خالص. وفي الطريقة التانية بقى طريقة احترافية لذيذة جدا، تمام، ودي اللي استخدمتها في إصلاح بطاريات كتيرة. تمام. مبدئيا هنشتغل أول على البطارية. أول حاجة احنا بنفك البطارية بالشكل ده. هي لما بنفك البطارية دي صلحناها قبل كده، لما بنفك البطارية بتبقى شكلها زي البطارية دي، يعتبر نفس الشكل. فاحنا بنعمل ايه؟ فكينا البطارية دلوقتي، هنفك البطارية برضو من الفريم بتاعها، هتبقى بالشكل ده كده، تمام. ودي طبعا هنفكها برضو، دي طبعا هنفكها هتبقى بالشكل ده. كل اللي احنا محتاجينه، احنا مش محتاجين دي، ده المنظم بتاعها اللي هو بيطلع الملي امبير صح ويطلع الفولتج صح، تمام. احنا مش محتاجين دي. كل اللي هنعمله ان احنا هنجيب المنظم ده اللي فوق، تمام، هنخلعه طبعا لازم المكوة، تمام، ونركبه على المنظم ده طبعا زي كده. احنا خلعنا المنظم ده، وهنركب الكيس ده كده على
المنظم بتاع البطارية ده هيبقى من ورا كده بالشكل ده. طبعا ده لازم نستخدم فيه المكوة اللحام. طبعا دي كده خلاص مش عايزينها تاني. دي كده هيبقى شكل البطارية بعد ما ركبنا المنظم ده على الكيس بتاع البطارية الجديدة. تمام، هنرجع هنركبها مرة تانية في البوكس بتاعها بالطريقة دي، وهنجيب اللزق طبعا بتاعها، وهنرجع نقفلها تاني بالشكل ده. هي كده خلاص صلحنا البطارية بتاعتنا، وكده تقدر نشتغلها على الساعة بتاعتنا من غير أي مشاكل. وبكده نكون أنهينا البطارية بتاعتنا بشكل احترافي. كده اشتغلت تمام. بدل ما نوصل بطارية زي دي مثلا بشكل مباشر على ريش الساعة، دلوقتي عملنا البطارية لذيذة وشكلها زي الأول ومفيش أي اختلاف ولا حتى باين عليها إن هي اتصلحت. تمام، وترجع وتشغل الساعة من غير أي مشاكل. طبعا اتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو وعرفتوا ازاي تصلحوا الساعات السمارت ووتش. تمام، عملنا طريقة بسيطة جدا وطريقة مش مكلفة خالص ان احنا نقدر نصلح بيها الساعة. وان شاء الله انتظرونا في فيديوهات جديدة هنشرح لكم ازاي نصلح السماعات البلوتوث او نقوي بطارية كمان السماعات البلوتوث. يعني بدل ما تقعد ساعتين معاك في الاستماع والمكالمات تقعد 4 ساعات، بدل ما كانت بتقعد 3 تقعد 6 ساعات. دي حاجة مميزة جدا. تابعونا ان شاء الله في الفيديوهات الجاية، ولو عجبك الفيديو ده ياريت تعمل لايك وما تنساش تشترك في القناة، وشكرا جدا لكم.